أبناء الدولة التي بنت الإمارات. والله وأنا شاهد عيان، أنا ما حدا قال لي الدولة التي بنت الإمارات هي السودان. أول زيارة قام بها زايد لما استلم الحكم كانت إلى الخرطوم، وفي له صورة مشهورة وهو لابس لباس سوداني. الذي بنى أبو ظبي كمال حمزة، وأنا أعرفه معرفة شخصية وهو سوداني، وما بعرفش إذا كان لازال كمال حمزة حي يرزق، إنما أعتقد أنه لو هو يعني ميت ويخرج من قبره ويرى ماذا تفعل الإمارات في بلده درمان. كمال حمزة جاء في مطلع السيف وحش 1960، جاء من درمان حتى يبني أبو ظبي. وهذا ما حصل. الناس اللي رباهم وعلمهم وبنى لهم المدن وخلاهم بني آدمين، لما صار في عندهم شوية إمكانات عسكرية راحوا ذبحوا أهله في درمان والفاشر والمناطق المحيطة. أنا شاهد عيان، أنا بعرف علي شمو، أول وكيل وزارة إعلام في الإمارات الذي وضع مداميك الإعلام في الإمارات كان سوداني، علي شمو. أنا بعرف أحمد عوض الكريم اللي مد الطرق وبنى المجاري. أبو ظبي كانت خرابة، كانت مشخة من الرمل. الذي وضع خطوطها العريضة وبناها هو أحمد عوض الكريم. أبو ظبي كانت تحكم عن طريق السيف والخنجر. قانون الغاب يسود في أبو ظبي. الذي رسم الخطوط العريضة للأحكام المدنية للمحاكم في أبو ظبي هو القاضي عوض، نسيت أنا اللاست نيم تبعه، كان سودانيا. الدكتور البدري عمر عندما قررت الإمارات بناء الجامعة في العين، أول جامعة في الإمارات، أخذوا الكلية اللي كنا احنا بندرس فيها اللي هي كلية زايد الأول، وعملوها كلية آداب في أول جامعة بنيت في العين. اللي بنوها العراقيين، ولا اللي يعني بنوا الجهاز التعليمي هم العراقيين. إنما الذي وضع مخطط جامعة الإمارات الموجودة في العين الآن الدكتور البدري، وأنا بعرفه معرفة شخصية، هو الذي وضع مخطط جامعة الإمارات، وكان هو مسؤول عن دائرة التخطيط في مدينة العين، وكان سودانيا. أنا أتحدث عن أشخاص بعرفهم معرفة شخصية، أنا شاهد عيان على ما أقول. أبو ظبي الرملية اللي كان يصعب حتى الإنجليز اللي كانوا ينهبوا أموال النفط أولا بأول، لم يضعوا حجر واحد في بناء أبو ظبي. الذي وضع أول حجر في بناء الطرق في أبو ظبي هو المهندس علي أبو زيد، وهو سوداني، هو الذي وضع مخطط الطرق اللي موجودة الآن. علي أبو زيد. الدكتور أمين الكادرو، كانوا الناس بموتوا لأنه ما كانش في تحليل دم وجرود. الذي وضع أول بناء للمختبرات في أبو ظبي كان الدكتور أمين الكادرو، وهو سوداني. عبد اللطيف فضل أو عبد الطيف، احنا كنا نقول عبد اللطيف بس اسمه عبد الطيف. هذا كان أهم شخصية في بلدية الشارقة لما كانت الشارقة لا زالت تحت حكم الإنجليز. هو الذي وضع مداميك ما تراه الآن في مدينة الشارقة، هو المهندس السوداني عبد الطيف فضل. بكر علي التوم، وكنت أعرفه معرفة شخصية، وكان يعيش في مدينة العين، هو اللي كان المسؤول الأول عن تطوير مدينة العين من خربة إلى مدينة فيها ما شاء الله طرق والمزارع. كان هذا الفضل يعود للسوداني بكر علي التوم. عجمان اللي كانت عبارة عن شارع رملي واحد، الذي بنى عجمان هو المهندس مختار مكي، وهو سوداني. دبي اللي كانت مشاع، دبي اللي هي ما شاء الله تتحدث عن العمارات والمعمار فيها، وكانت أراضيها مشاع. أول من ابتكر أو وجد دائرة تسجيل الأراضي ونظمها وفقا للقوانين العصرية هو حمد التيجاني، المهندس حمد التيجاني، وهو سوداني. مدير تلفزيون أبو ظبي كان سوداني، وأنا أول لقاء تلفزيوني عملته لمجلة الظفرة في أبو ظبي عندما عملت في الصحافة في أول يوم من عملي في الصحافة في الإمارات، أول لقاء عملته مع مدير حمدي بدر الدين، وكان سودانيا. مدير البرامج في تلفزيون دبي عبيد كان سودانيا. الذين وضعوا مداميك الحياة الثقافية والسياسية والتربوية والإعلامية والمعمار وكل شيء كانوا من السودان، مهندسون من السودان. في دول أخرى كانت ترفض إنها تبعث على لما كان يتم العرض إنه إحنا نريد ناس حتى يذهبوا إلى مناطق رملية لا تعيش فيها بالصيف حتى الفئران. السودانيين هم اللي كانوا حملوا الراية، هم الذين بنوا كل الإمارات الموجودة حاليا، أبو ظبي ودبي وجميع الإمارات الشمالية، وكانوا في مراكز القرار. يعني ما كانوش عبارة عن موظفين عاديين، كانوا هم أصحاب الخطط، وكلهم كانوا من المهندسين ومن المتعلمين. ما كانوش يبحثوا، كان لهم مراكزهم في بلدهم. يعني ما كانوش عاطلين عن العمل وإجوا تهريب مثل الهنود والبلوش وكذا اللي دخلوا الإمارات، لا،
ذهبوا وتركوا مناصبهم حتى يساعدوا هذه الدويلات، هذه الإمارات، إمارات الساحل المتصالح، أن تقف على رجل